السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعينا الأعزاء، مرحبا بكم في قناة دكتور حمزة. في هذا المقطع أعزائي المشاهدين سوف نقوم بحل مشكلة الصوت في لعبة سكايرو شادو داي توايس. فلنبدأ على بركة الله، نتوجه إلى اللعبة ونقوم ببدء لعبة جديدة. كما تلاحظون هنا أنه يوجد كلام ولكن لا يوجد صوت، فدعونا نحل هذه المشكلة. الآن نتوجه إلى أيقونة الصوت الموجودة أسفل الشاشة يمينا، نقوم بضغط الزر الأيمن بالماوس ثم Open Sound Setting أي إعدادات الصوت، نقوم بالضغط عليها ثم نذهب إلى Sound Control Panel، نقوم بالضغط عليها. بعدها نختار كلمة Speakers ثم Configure، وبعدها نختار Stereo، ثم التالي ثم إنهاء، وبعدها أوكي، ثم نذهب Easy of Access Audio Setting، نقوم بالضغط عليها وتفعيل Turn on Mono Audio ثم الخروج. 時は戦国末期、日の本すべてを焼いた戦火はいまだに勢い衰えず、山深い芦名の国にも燃え広がっていた。لا تنسوا الإعجاب والاشتراك وتفعيل زر الجرس، والسلام عليكم.